السلام عليكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير لكل الشعب الجزائري والأمة الإسلامية عامة. الخاوتنا المساجين ربي يطلق سراحهم، وكل الناس اللي يعرفونا ولا اللي ما يعرفوناش. برك خاوتي، حبيت ندير هذا ال live خفيف ظريف خفيف ظريف. علاش؟ D'après l'assassinat d'un jeune Algérien qui a été assassiné qui a été tué par malheureusement la police française pour un contrôle papier. تعازينا لأهل الشاب الجزائري هذا اللي قتلاته في حادث معزول لا يمثل الدولة الفرنسية ولا الشرطة الفرنسية. D'accord، قتلوه، ils ont utilisé des armes à feu، c'est-à-dire pour un contrôle papier، و ça c'est interdit. حنا نعرفوا باللي في القانون تاع الاجهزة الامنيه، في الشرطة ولا في الدرك ولا في même la douane، الجمارك، يقول لك تستعمل السلاح الناري في الحالات القصوى وفي حالة التساوي، في حالة الدفاع الشرعي. يعني même يجبد لك موس ولا يجبد لك matraque ولا une épée ولا سيف، ما عندكش ال droit تستعمل السلاح الناري. هذه وحده. انا parce que نوجه نداء للمعارضه تاع العرايه من خلال هذا الشيء. شفنا اليوم شاب جزائري مات هنا في فرنسا، ما كاش اللي يتحرك. احنا ماناش نقولوا نوضوا ديروا العنف ولا، mais الشيء هذا ندار. C'est un Algérien هذا، c'est un Algérien اللي مات، قتلته الشرطة الفرنسية مع سبق الاصرار والترصد. شاب اعزل، même يكون ارتكب c'est-à-dire infraction ولا un délit ولا، ما عندكش ال droit تستعمل السلاح الناري ضده. شاب جزائري اغتيل من طرف الشرطة الفرنسية هنا على التراب الفرنسي في نونتير. وحنا l'opposition تاعنا هذا، من خلال هذا ال live راح نوجه نداء l'opposition تاع العرايه، حركة رشاد، حركة العرايه وزيطوط والمصدر المصدد، العميل du triple agent ولحية العتروس تاع الطليان. هل لكم الجرأة تتهموا الشرطة الفرنسية بالإرهاب؟ هل لكم الجرأة تتهموا الشرطة الفرنسية ولا الدولة الفرنسية بالإرهاب؟ اليوم un jeune Algérien qui était assassiné malheureusement par la police française، et ça c'est grave. حنا شفنا الغلطة اللي وقعنا بها فيها في الحراك هذا، انه كنا نربطوا تجاوزات تاع عناصر الشرطة بالنضال السياسي. يعني الغلطة الكبيرة اننا اليوم كنا malheureusement نربطوا التجاوزات تاع الشرطة بالنضال السياسي. من وقتاش قتلوا la police algérienne un jeune pour un contrôle de papiers؟ وقتاش حنا شفنا قوموا القائمة على l'affaire تاع سعيد شتوان؟ سعيد شتوان l'affaire تاع، عندي la preuve باللي المصدر المصدد هو اللي قال له دير la vidéo. عندي la preuve، هاي عندي انا، هاي عندي، ما هي عند حتى واحد. La preuve راهي عندي انا باللي هو اللي قال دير la vidéo، فهمت؟ واغتصبوا الشرطة الجزائرية واغتصبوا كذا وننعتوا المخابرات. انا مانيش ندافع على المخابرات ومانيش ندافع على النظام اللي راهو دايرني في قائمة الارهاب، مانيش ندافع على نظام اللي راهو حاكم عليا باحكام ثقيلة الاخرى 20 سنة حبس. بصح الخطا الكبير اللي وقعنا فيه اننا التصرفات، بعض التصرفات ولا الكوارث والاخطاء تاع اشخاص منتسبين للاسلاك الامنية ربطناها بدولة بحجم الجزائر. اليوم عندكم ال courage تقولوا فرنسا ارهابية ولا الشرطة الفرنسية ارهابيه. عندكم courage؟ ما عندكمش ال courage. Donc chacun ferme sa gueule. اليوم هذه المعارضة تاع العرايه كاع سكتوا على اغتيال جزائري من طرف الشرطة الفرنسية. هذا نفتح قوس نعاود نغلقوا، حادث معزول. وشفنا اليوم الرئيس الفرنسي en personne ايمانويل ماكرون و ministre d'intérieur استنكروا هذا الفعل. وتضامنوا مع اهل الضحيه. شفنا في اليوم في البرلمان الفرنسي، في البرلمان الفرنسي داروا دقيقة صمت ترحما على روح الفاقد، بارك الله فيكم. بصح اليوم مهما كانت التجاوزات اللي من بكري، ربما انا نقول لكم عندي 11 سنة غربه انا في فرنسا، التجاوزات تاع الشرطة الفرنسية اكثر من الشرطة الجزائريه. من اللي جيت هنا وانا شفت تجاوزات، لحقوا قتلوا شحال من واحد، ضربوا شحال من واحد. L'affaire الاخرى اللي دارت ضجه تاع هذاك ال jeune mineur اللي داروا له une matraque، فتح حاشاك، نحاو له السروال وداروا له une matraque في les fesses تاعو. بصح الشرطة هذوك، les policiers هذوك داو العقاب تاعهم. اليوم هل معارضة العرايه تخرج تستنكر هذا؟ مهما يكون جزائري قتلته الشرطة الفرنسيه، تخرج تستنكر الشرطه؟ اليوم السلطات الفرنسية دارت الاجراءات. على حسب واش سمعت، les deux policiers هذوك راهم en garde à vue وراح يتقدموا للعداله. هذا يمثلوا، هذا الزوج هادو، les deux policiers هادوما يمثلوا رواحتهم، صح. بصح هل لكم الجرأة أنكم تتهموا السلطات الفرنسية بالشيء اللي راكم تتهموا به السلطات الجزائرية؟ ما عندكمش ال courage. مازال ما سمعناش، ça fait des années que الشرطة الجزائرية واحد en service، خلينا مع هذاك اللي كان رايح للدار ولا كاش ما صرا له مشكل مع واحد ولا خرج السلاح تاعو ودار جنايه تاع قتل، ربي يسهل. انا نهضر en service، جبدوا سلاح وقتلوا كاش واحد، jamais صرات، jamais صرات. نقول لك récemment. بصح وشنو حنا المشكل تاعنا اليوم؟ اليوم الناس راهي تصفي حسابات واحقاد تاع الماضي par rapport à travers النضال السياسي. حنا شفنا الشيء اللي اتهم به اليوم. انا شفنا l'affaire تاع وليد نقيش، واش راهو يدير وليد نقيش؟ انا نشوفوا فيه est-ce que شفنا؟ ما شفناش. قال لك اغتصبت وكذا وكذا. L'affaire تاع شتوان ما كاش la preuve. انا عندي la preuve باللي المازدا قال له دير vidéo. Est-ce que كاينه une preuve باللي اغتصبوا، نحالو السروال ومارس عليه الجنس؟ ما كاش. حنا كاع رحنا contre-pied l'affaire هذيك كاع، تخلطنا من الناس malheureusement استعملوا هذا الاساليب القذرة في النضال السياسي وبسبتهم الحراك c'est fini. Donc خاوتي، اللي مات algérien ربي يرحمه، جزائري تضامني المطلق مع عائلة الضحيه، sachant que المسيرات الجايين نرفدوا كاع تصاوروا، ان شاء الله نرفدوا كاع تصاوروا pour montrer à les services sécurité, enfin les autorités françaises هنا que نتوما راكم تسمحوا الناس ينعتوا الاجهزة الامنية بالارهاب. نتوما اللي راكم تسمحوا الناس ولا l'opposition تاع زوج دورو هادوما ينعتوا الاجهزة والاسلاك الامنية بالارهاب. نتوما راكم ربما هاي الجرائم اللي راهي يديرها عناصر من الشرطة تاعكم ومازال ما قلناش عليكم ارهاب. تجاوزات اللي دارتها الشرطة الفرنسية وقت عرفت صلاحي لا تعد ولا تحصى. بصح jamais ربطنا هذه التجاوزات بالدولة الفرنسية ولا بالسلك تاع الشرطة ولا الاجهزة الامنية تاع فرنسا. بصح اليوم رانا نستناو في معارضة زوج دور لحية العتروس والمازدا المصدد، المازدا المصدد، انا نستناو فيك، حركة رشاد وزيطوط، انا نستناو فيكم la réaction تاعكم. هذا l'Algérien، c'est un Algérien تم اغتياله بطريقة بشعة ووحشيه من طرف الشرطة الفرنسية في حادث معزول. بصح انا شوفوا كيفاش راح تكون ردة الفعل تاعكم برك. هذا كان انا نقول اليوم هذا جزائري مات، لازم خاوتنا الجزائريين كاع يوقفوا ضد هذه التجاوزات اللي انا واحد من الناس كنت ضحيتها. بصح انا كما كانوا بعض عناصر الشرطة استعملوا تجاوزات ضدي وفي حقي، كاين عناصر واحد اخرين كانوا في المستوى وكانوا في قمة الاخلاق والادب والانسانية معايا، d'accord. Donc تضامني المطلق مع عائلة الضحيه، الشاب الجزائري الذي اغتيل في نونتير. السلام عليكم.